جهاز اير ماستر هو خطوة جديدة من خطوات متعددة تتخذها برو لاين. الجهاز عبارة عن مسدس رش مزود بكاميرا وشاشة LCD سهلة التحرك وخرطوم في نهايته فتحات دقيقة للوصول لأدق الأماكن جوه تلاجة التكييف بطرق مختلفة حسب نوع العربية. قدمنا اير كونديشنر بروفيشنال كليننج سيت، مجموعة التنظيف الاحترافية من سينفينكو. في البداية يتم توصيل الخرطوم بكمبرسور الهواء. هنوصل الخرطوم بالمنتج ونرش المنظف ونسيبه لمدة 10 دقايق. المنظف له قدرة فعالة في تنظيف الغبار والأتربة والحشرات. قبل المرحلة الثانية اتأكد من شطف جميع الأجزاء بالمية وشغل التكييف على السخن لمدة 3 دقايق. أثناء عملية التنظيف هتلاحظ خروج مياه شديدة التلوث من خرطوم الفايز. المرحلة الثانية هي التطهير والتعقيم من العفن والبكتيريا اللي بتسبب روائح كريهة وبالتالي ضمان رائحة منعشة لفترة طويلة. هنرش المنتج ونسيبه 10 دقايق ونتأكد من شطف كل الأجزاء بالمية وشغل التكييف على السخن لمدة 3 دقايق قبل الانتقال للمرحلة الثالثة. آخر مرحلة هتكون الحماية والوقاية. المنتج يحتوي على تركيبة حماية احترافية للحفاظ على السطح ده لأنه بيشكل طبقة واقية تقدر تحميك بشكل دائم من البكتيريا والأتربة ومسببات الروائح الكريهة داخل نظام التكييف. هنرش المنتج جوه التلاجة ونسيبه 10 دقايق. هنقوم بتشغيل التكييف على السخن لمدة 10 دقايق وبعدها تقدر تسعى بجو لطيف ومنعش لفترة طويلة.